قال الله عز وجل في سورة الشورى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه يهدي الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. شرع لكم من الدين المراد التوحيد والإيمان بالرسل والإيمان باليوم الآخر. وأما الشرائع التفصيلية فإن الرسل كانوا مختلفين فيها. قال الله عز وجل: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. من يقرأ القرآن يجد أن الله عز وجل ذكر أخبار كثير من الأنبياء، وهؤلاء الأربعة من أولي العزم من الرسل نوح وموسى وإبراهيم وعيسى عليهم السلام جميعا ذكر الله عز وجل كثيرا من أخبارهم مع أممهم، لكن القرآن لم يتعرض كثيرا لأخبار هيئتهم إلا ما ذكره الله عز وجل عن موسى أنه قد كانت حبسة في لسانه واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لكن نبينا صلى الله عليه وسلم والسنة مبينة للقرآن ذكر فيها بعض أخبار أجساد هؤلاء الأنبياء. فأما نوح عليه السلام فلا أحفظ في السنة حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر فيه وصف نوح عليه السلام. وأما الثلاثة الباقون إبراهيم وموسى وعيسى عليهم السلام فقد وصفهم النبي صلى الله عليه وسلم بما يقرب معرفتهم ولو معرفة بعض حال أجسادهم عليهم السلام. فأما إبراهيم وموسى وعيسى فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم كما عند مسلم في الصحيح في حديث المعراج قال: ولقد رأيتني وإذا أنا في جماعة من الأنبياء فرأيت موسى قائما يصلي رجل ضرب جعد كأنه من رجال شنوءة، رجل ضرب جعد كأنه من رجال شنوءة. رجل هذه ظاهرة، ضرب معنى ذلك أنه خفيف اللحم، ضرب بمعنى خفيف اللحم، وهي صفة محمودة عند العرب. قال طرفة بن العبد: أنا الرجل الضرب الذي تعرفونه خشاش كرأس الحية المتوقد. جعد إما أن يكون لحمه مجتمع بعضه إلى بعض، وإما أن يكون أن النبي قصد وصف شعره بأن شعره جعد أي غير مسترسل. وقد يحتمل وصفه صلى الله عليه وسلم الأمرين. من رجال شنوءة قبيلة يمنية معروفة هاجرت من اليمن بعد سيل العرب، يعرف رجالها بالطول وشيء من السمرة، يعرف رجالها بالطول وشيء من السمرة. وكان نبي الله موسى يميل لونه إلى السمرة، ولذلك لما أدخل يده في جيبه قال الله عز وجل: تخرج بيضاء تخالف لون جسده، تخرج بيضاء من غير سوء، فخروجها بيضاء لأنها تخالف لون جسده عليه السلام. فقال عليه الصلاة والسلام: فأما موسى رجل ضرب جعد كأنه من رجال شنوءة. وأما عيسى قال: ثم التفت فإذا عيسى قائم يصلي، وأقرب الناس شبها به عروة بن مسعود الثقفي. وعروة بن مسعود كان شهيرا في العرب، وإلا لما مثل النبي صلى الله عليه وسلم به. وعروة رجل عظيم القدر من أهل الطائف، وهو الذي أرادته قريش يوم أن قالت: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أرادوا بالقريتين مكة والطائف، وأرادوا بالرجلين الوليد بن المغيرة في مكة وعروة بن مسعود الثقفي في الطائف. وقد أسلم عروة ثم عاد إلى الطائف، ونبأه النبي صلى الله عليه وسلم أنبأه أن لا يذهب، لكنه كان عزيزا في قومه وظن أن قومه سيسمعون له. فلما عاد إلى الطائف ودعا ثقيف إلى الإسلام رموه بالنبل حتى قتلوه، رموه بالنبل حتى قتلوه. فقال عليه الصلاة والسلام: وأما عيسى بن مريم فأشد الناس شبها به عروة بن مسعود. وقد جاء في وصفه عليه السلام أنه
في وصف عيسى في حديث آخر أنه كان ربعا، أي يميل إلى القصر، مشرب وجهه بحمرة، أي يميل إلى الحمرة على الضد من موسى، يميل إلى الحمرة على الضد من موسى. كما كان عليه السلام إذا خرج كأنه لتوه خارج من ديماس، أي كأنه لتوه قد اغتسل، من يراه يرى كأنه قد توضأ لحين، وهو ليس كذلك. حتى عندما ينزل في آخر الزمان من يضع يديه على أجنحة ملك، من يراه كأنه متوضئ لحين، كأن هناك قطرات ماء على وجهه عليه السلام، وهو لم يمت ولم يقتل. قال الله عز وجل عنه: بل رفعه الله إليه جسدا وروحا، بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. هذا عيسى. قال: ثم رأيت إبراهيم وأنا أشبه ولده به، فهو صلى الله عليه وسلم شبيه جدا بأبيه خليل الله إبراهيم عليه السلام، وهو من ذريته. فوصف إبراهيم قريب جدا من وصف نبينا صلوات الله وسلامه عليه. قال عليه الصلاة والسلام في الحديث نفسه، قال: ثم حانت الصلاة. ولا يعلم ما الصلاة التي أرادها النبي عليه الصلاة والسلام في هذا الموضع، وبعيد أن تكون الصلوات الخمس. قال بعض العلماء: ربما تحية المسجد صلاة مخصوصة للأنبياء. العلم عند الله، لأن هذه بالنسبة لهم عليهم السلام حياة برزخية لا نعرف كيفيتها. قال: ثم أممتهم، أي أصبح صلى الله عليه وسلم إماما لهم، صلى بهم، فهو آخر الأنبياء في الدنيا عصرا، وأولهم وأجلهم وأرفعهم يوم القيامة شأنا وذكرا. قال: فلما فرغت الصلاة سمعت قائلا يقول: يا محمد، هذا مالك خازن النار، قم فسلم عليه. قال: فالتفت إليه فبدأني بالسلام. هو قيل له: يا محمد قم فسلم عليه، أي على مالك، كأن مالكا عليه السلام علم أن اسمه قد يحدث شيئا من الهول والرعب، فأحب أن يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالسلام حتى يذهب ما في قلبه. قال عليه الصلاة والسلام: فبدأني بالسلام. والنار عافانا الله وإياكم لها خزنة، لكن القيم على هؤلاء الخزنة هو مالك. وأما أن لها خزنة فإن الله جل وعلا يقول: وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. وأما أن مالكا هو القائم عليها فإن الله عز وجل يقول: ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون بل جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. فهذا من معاني الآية التي نحن بصددها. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، أي كبر عليهم ما تدعوه إليهم من التوحيد إلى آخر الآيات.